معقولة يا وليدي؟ معقولة تجي منك وترميني لأي إنسان ويلملمني ولا يلقى بعيوني غير دمعاتي؟ أنا ما صدق إنك أنت يا وليدي تنهيني من الوجدان وترميني وأنا أشوف القبر نادى مسافاتي. تحملت السنين وقلت على الله أشكي الهجران. أنا أمك يا هيه أمك، حملتك والعذاب ألوان، ولدتك والألم سكين من وهن على وهني، واثناء الولادة من بكى صوتك طعنت أحزان، لأني شفتك بصوتك تنادي كل طموحاتي. أضمك في ديني لا جيت وقلت أنا بردان، تركت البرد لضلوعي راح ينشد رعشة شفاتي. تذكر يوم مدرستك أذاكر لك وكفوف الحرمان. نسيت أمك، نسيت أمك يا هيه أمك، نسيت كم فلس خلقت لك بشيلاتي. كبرت وصرت بعيوني شجاع وأشهم الفرسان، وبعد هذا يا وليدي تجي منك وترميني لأي إنسان. لن تشعر بقيمة أمك إلا إذا دخلت البيت بعد موتها. تناديها أمه، تناديها ولا مجيب. أماه تتمنى رؤيتها فلا ترى رسمها ولا وجهها. ماتت أمي وعيشتي صارت ضنا، واليوم جاوزت السنين والحزن باقي والحنين، وأحس إني عايش في خلا. لو انتحي ما حد انفزع، لو اشتكي ما حد درى. مشتاق انام بحضنها وارجع باحلامي ورا، واذكر ليالي الزمهرير وانا صغير وبحضنها القى دفا. وان سولفت رديت على الجنب اليمين، والصقت وجهي بصدرها حب ووفا. صدقون المشكلة ما هي فراق اللي تحب، الموت حق والدهر عمره ما صفى. المشكلة ذيك الجنان، المشكلة ذيك الجنان اللي تحت أقدامها بغيابها غابت وراها الثرى. وذاك الدعاء اللي كان يرسم لي أمل ما ينقطع صبح ومساء. واليوم وين ذاك الدعاء؟ كانت أموري ميسرة بذاك الدعاء، كانت دروبي مسددة بذاك الدعاء، كان الزمان يطيعني بذاك الدعاء. واليوم وين ذاك الدعاء؟ وين ذيك الجنان اللي تحت أقدامها؟ والله لن نشعر بعظيم قربهما، والله لن ندرك مكانتهما وقدرهما إلا إذا فقدناهم. رأيتهم والله أبناء يبكون ويتباكون حينما فقدوا آباءهم، حينما فقدوا آباءهم. كان بقربي أحد الأبناء ونحن نصلي على والده، وقد كان يبكي والله ولم يتمالك نفسه، يكاد أن يسقط من البكاء. صلينا على والده وسلمنا وحملنا جنازة والده، ولم ينقطع نينه ونشيجه وبكاؤه. فلما سألت عنه قالوا هو يدرس بالخارج منذ 3 سنوات، ولم يأتي لزيارة والده منذ أن أدخل المستشفى، حيث كان يسأل عنه وينادي باسمه كثيرا. اقتربت من هذا الولد ونحن في المقبرة، فقلت له يا ولدي لا تجزع، فإن البر يبقى حتى بعد الممات بالصدقة والدعاء. فبكى بكاء قطع نياط قلبي. يقول أخوه يقول جاء أخي وأخذ بتذاكر العودة. لما انتهى العزاء أخذ تذاكر العودة وقطعها بين قدمي أمي، وهو يقول مات أبوي، مات أبوي وأنت أمي وأبوي، مات أبوي وأنت أمي وأبوي. يا ولدي أفق من غفلتك، أفق من غفلتك قبل دمعتك. تذكر حبه لك وحرصه عليك وفخره بك. كم من الأبناء والله شعروا بالنقص والحرمان من أول ليلة أودعوا آباءهم في القبور، شعروا بالنقص والحرمان وحسوا أن البيت قد فقد أعظم إنسان. فيا بني والله لن تشعر بفقده إلا إذا دخلت البيت يوما ولم تجده. تبكي أو لا تبكي والله لن تعوضه. فلا إله إلا الله شتان والله شتان بين من أساء وانصرف عن هذا الفضل العظيم، وبين الذين صبروا وتحملوا، بل والله يتلذذون ببرهم بأمهاتهم وآبائهم.